اهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهارده هشرح معاكم طريقه عمل ورقه شجر بسيطه باستخدام الدايره السحريه. كنا لما بنمسك الخيط واحنا بنشتغل في شغل الكروشيه بنمسك الخيط المتصل بالشله على ايدي الشمال وبمسك الخيط اللي مش متصل بالشله على ايدي اليمين، لكن لما بنيجي نعمل الدايره السحريه بنشتغل بالعكس، يعني بمسك طرف الخيط اللي مش متصل بالشله على ايدي الشمال وطرف الخيط المتصل بالشله على ايدي اليمين. هفرد الصباعين دول، هلف عليهم الخيط بالشكل دوت واعمل حرف الاكس، هلف صباعيني بالشكل ده، هدخل من تحت الحلقة الاولى اسحب الحلقة التانية واخرج بالشكل دوت. زي ما احنا شايفين طرفين الخيط بيمروا من خلال الحلقة اللي احنا عملناها او الدايرة السحرية. هبدأ ارفع الخيط المتصل بالبكرة على ايدي الشمال علشان اشتغل بشكل طبيعي، واعمل سلسلة عشان اقفل الدايرة السحرية بتاعتي ما تفكش مني تاني. هشد الخيط اضيقها شوية. بعد كده هشتغل داخل الدايرة السحرية دي 2 غرزة حشو، 1 2، وهشتغل غرزتين نص عمود، 1 2، وهشتغل غرزتين عمود بلفة، 1 2. هشد الخيط بتاعي اضيق الحلقة شوية، وبعد كده هشتغل غرزتين عمود بلفتين، هلف الخيط على الابرة مرتين وهدخل في الحلقة بتاعتي، 1 2، اخرج من حلقتين وبعد كده اخرج من حلقتين واخرج من اخر حلقتين. هشتغل كمان واحدة عمود بلفتين، هلف الخيط على الابرة مرتين وهدخل في الدايرة السحرية، اسحب الخيط اخرج من حلقتين وبعد كده اخرج من حلقتين واخرج من اخر حلقتين موجودين معايا. بعد كده هعمل غرزة بيكو. غرزة البيكو بتكون 3 سلسلة، 1 2 3، وبروح للحلقة اللي فوق اخر عمود بلفتين والحلقة اللي موجودة في العمود نفسه، واسحب الف الخيط واخرج بالشكل دوت واعمل غرزة حشو. هكرر نفس اللي عملته في الطرف الايمن من ورقة الشجر في نفس الطرف الايسر، يعني اللي عملناه في اليمين هنعمله هنا في الشمال. اخر حاجة عملتها كان عمود بلفتين، هروح تاني اعمل 2 عمود بلفتين، ادي 1 2، تاني عمود بلفتين بالشكل ده، وبعد كده هعمل 2 عمود بلفة، 1 2، وبعد كده كنا عاملين 2 غرزة نص عمود، 1 2. ودايما واحنا بنشتغل يكون الطرف اللي بنسحب منه الخيط بالشكل ده عشان نضيق السنتر او مركز الحلقة موجود معانا تحت الشغل. وبعد كده هعمل 2 غرزة حشو، هشد الخيط اقفل منتصف الدايرة بالشكل دوت، وبعد كده هروح لاول سلسلة ارتفعتها هقفل بمنزلقة زي ما احنا شايفين الورقة بتاعتنا، وبعد كده هرتفع بعدد من السلاسل، اي عدد من السلاسل اللي حابين يكون فيه طول الفرع بتاع ورقة الشجر بتاعتنا بالشكل ده. وبعد كده بقص الخيوط الزيادة. دي كانت فكرتنا النهاردة، وورقة شجر بسيطة عملناها من الدايرة السحرية. يا رب فكرتنا تكون عجبتكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي.